السلام عليكم ورحمة الله الانشقاق दूसरे हिस्से की मशक करें। فلا أقسم بالشفق والليل وما بسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه ظن أن لن يحور إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما بسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون अब आपने सिर्फ सुनना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما بسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون السلام عليكم